Hello يا عزيزتي يا حبيبتي، تقول شلون اقدر اطلع هالشكل بالتلفزيون؟ اول شي كل عام وانتم بخير وصحة وسعادة يا رب. عن طريق اليوتيوب، so انا حاطتها من اليوتيوب وكتبت fireplace وتطلع لي، وهذه فيديو مو صورة، okay، حتى تشوفون صوت النار. So اذا كان عندكم بالتلفزيون مالتكم يوتيوب، بس كتبوا fireplace باليوتيوب ويطلع. اتمنى اني اكون ساعدتك بهذا الفيديو.